Welcome to Learn Quran with Aman. Today we're going to be learning Surah Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. تبت يدا أبي لهب وتب تبت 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 يدا يدا تبت يدا أبي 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 لهب وتب لهب وتب لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى ما أغنى ما أغنى ما أغنى ما أغنى ما أغنى أغنى ما أغنى عنه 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 ما أغنى عنه ماله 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب وما كسب وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا سيصلى نارا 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 نارا
ذات لهب لا تلهب ذات لهب سيصلى نارا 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 ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته وامرأته حمالة الحطب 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 في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل في جيدها حبل من مسد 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 بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب
سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد